السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم حبايبي؟ ان شاء الله الكل بخير. وجبة جديدة من الطيور المغردة بشركة الاسطورة، راح نشوفكم اياها وان شاء الله تنال اعجابكم. وصول وجبة جديدة من طير الحب والفنجز الفراولة وبلابل التمر، غنادير، جاوة. اتمنى لكم مشاهدة ممتعة. اخوكم محمد الجبيدي من قناة محمد تيفي. عنوان شركة الاسطورة بغداد الزعفرانية، عمارة الكبيسي، قرب مطعم ابو كريمة. شركة الاسطورة بإدارة الاخ العزيز علي الكعبي، رقم تليفونه موجود، اتصلوا عليه. مشاهدة ممتعة. هذني طيور تركيات، زوج باسود وزوج باحمر وزوج باصفر. نهاية الزوج 160,000، مال زينة فول تحاجيل مثل ما تشاهدون. لأول مرة شركة الأسطورة حمام. طيور تركيات فول تحاجيل مثل ما تشاهدون. شوفوا سبحان الله التحاجيل مالتهن، طيور حلوة. العدد 3 ازواجه، زوج باسود وزوج باحمر وزوج باصفر، مكعكلات حمام زينة. نهاية الزوج 160,000. هاي وجبة مال بلابل ايرانيات خشنات، الواحد على 15,000، الزوج ب30، الكل بحله. هذا مو العربي مالتنا مال التمر، بلبل ايراني، الواحد على 15,000. خشنات وعلى التغريب، ما اعرف بهن بحله بهن نكاية، بعد انا ما اعرف البلابل صراحة، جدا تعذرون. البلابل كلها بحله، الزوج 30,000، الواحد على 15,000. هاي القفاصه مثل ما تشاهدون كلها بلابل. وجبة جديدة اليوم بشركه الاسطورة بالزعفرانيه، الزوج 30,000، الواحد على 15. وهذا الحسون الكرماني الواحد على 15,000، حسون كرماني ايراني. زوج ب30، الواحد ب15، الكل بحله. هذني الكل بحله، والبلابل الكل بحله، والحساسين ايضا، هذا الرومي وهذا الكرماني الكل بحله. تحياتنا لكم. هاي القفاص بيها حساسين، بها هذا الرومي الايراني الخشن الكل بحله، الشيك على 15,000. هذا مو العراقي الشمالي، هذا الرومي الايراني يسموه، الكل بحله، الشيك على 15,000، الزوج ب30. وهذا الحسون الكرماني الايراني، حسون كرماني ايراني ايضا الواحد على 15,000. شباب انتبهوا، هذا مو الحسون مالتنا العراقي، هذا الايراني استيراد. جملة مفرد، الزوج على 30,000، الكل تحله. الجاوة الزوج ب 30,000. الكناري الأحدث الزوج 45,000. كناري أحدث 8، هذا يسموه أو كليفر، كناري كليفر. سعر الزوج 45,000. وهذا الكناري السوبر الزوج 45,000. كناري شيرازي الزوج 35,000. انثيه وفحل، جميع الالوان، الوان حلوه. الزوج 35,000 نثيه وفحل، واللي يغرد وحده ب 45,000. اللي يغرد هذني ما يغردن، الزوج ب 35. اللي يغرد يختلف السعر مالته، وحده ب 45,000. زوج 35,000 نثيه وفحل ما يغردن، واذا كناري يغرد وحده ب 45,000. سعر الزوج بالمفرد 15,000، بالجملة 10 ازواج وفوق على 12,000. فنجس فراولة بنغالي. هذا القفص الثاني ايضا به وجبة جديدة من الطيور المغردة بشركة الاسطورة. هاي طيور الحب بالمفرد الزوج 18,000. الوان كلش حلوة وبيهن ترتيبات. اذا جملة الزوج 15,000، واذا مفرد الزوج ب 18,000. حتى سكريات بيهن. بالمفرد الزوج 18,000، وبالجملة الزوج 15,000. طيور حب هاجرمو الوان حلوة وخشنات. الزوج 60,000. اي زوج يعجبكم سعره 60,000، جبل وردة، الوان حلوة. الوان حلوة، طيور حب هاجرمو. طيور حب هاجرمو double وردة، الزوج 60,000. أميات كبار بهم مزاويج، الوان كلش حلوة. هاي الاقفاص بيها طير حوب ابيض بعيون الحمر. بالمخرج الزوج 20,000 وبالجملة الزوج 18,000. طير حوب ابيض ابو عيون الحمر. وهذول الصفر امهات عيون الحمر ب 18,000 الزوج بالجملة، وبالمفرد الزوج 20,000. هذن الغنادير الزوج 55,000. الوان حلوة. اي زوج يعجبكم سعره 55,000. هذن الافريقيات الزوج 110. هذن ايضا الزوج 110. افريقيات، افريقي مقنع هذا. هذن الصفر الزوج 50,000. وهذني زوج 40,000. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.